يذكر لي أحد الدعاة يقول: زرت سجن الحائر بالرياض أو سجن الملز، والله نسيت، لكنه سجن في الرياض. يقول: فألقيت كلمة عن الدعاء وعن أهمية الدعاء. يقول: لما انتهيت قبل النهاية قلت: يا شباب، احرص أن أبوك وأمك ما يدعون عليك، انتبه لا يدعون عليك، لأن دعاء الوالد خطير، والوالدة لا يدعي عليك لا أمك ولا أبوك. يقول: فجاني أحد الشباب يبكي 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 بكاء شديد، قال: يا شيخ أنت حركت جروح في قلبي. وقلت: ما الأمر؟ قال: أنا الآن في السجن لي 15 سنة. هذا الكلام قبل 3 سنوات، ولا زال الرجل حسب علمي ما ذكر لي الشيخ أنه لا زال في السجن، نسأل الله أن يفرج كربته. قال: وش قصتك؟ قال: شروا لي هذه سيارة عمري 18 سنة. يقول: يوم من الأيام طلبت أمي، قالت: تكفى يا ولدي وصلني لخالتك على طريقك. قلت: ما عندي فرصة، أنا مشغول. يقول: أخذت أمي تترجاني. الأم تترجى الابن، والله مصيبة، والله العظيم مصيبة. كثير من الأمهات الآن تترجى ابنها أنه يوديها، أنه يقوم بأمر هو واجب عليه. يقول: فأخذت أرفع الصوت: وانتم شارين السيارة تمننون علي. يقول: وأخرج. يقول: وأنا أغلق الباب سمعت كلمات هي دعوات. يقول: لكني ما عقلت ما هي الدعوات. يقول: طلعت مريت زميلي خذيته معي، قال لي وقف عند بيت، وقفت عند بيت، نزل ربع ساعة طلع معي، ثم رحنا وجلسة وتمشينا. آخر الليل الشرطة يطبون علينا كلبشات وعلى السجن. يقول: خوي هذا دخل في البيت وقتل واحد، صلى الله السلامة والعافية، واحد له مكانة. يقول: فمنعت عنه الزيارة فترات طويلة. يقول: فلما سمحوا بالزيارة أول من زارني من؟ أمي. يقول: بيني وبين شبوك رأتني أخذت تبكي، قالت: يا ولدي، وتسمي؟ قالت: بح عني. وقلت: ليش؟ قالت: يا ولدي، تذكر يوم طلعت؟ قال لي. قالت: أنا دعيت عليك. يقول: قلت: وش قلتي؟ قالت: قلت: رح الله يوليك من لا يرحمك. الله. يقول: يا شيخ، أنا فعلا تولاني من لا يرحمني، قضيتي ضايعة إلى الآن، والله ما عرضت، ما أدري، تدور إلى الآن. يا أخوان، الأمر خطير، العقوق خطير، ليعمل العاق ما شاء أن يعمل فلن يدخل الجنة. القصة